ذاك الحظ لا واساه ولا تشنقل وياه. لا ونعم والله. بلا شو تسوي؟ صديقي ابو مطعم بغداد، الشارع ذاك بدخت. كل ما اجي تكري تمر علي اميط لي صيخين تفكه واطلع والله يقول زين. زين انت ما تطلب دجاجه هي وذروبها؟ لا يا اخوي، انا دجاج ما اكله. السلام عليكم. يا حبيبي. بس اذا دجاجه عزيبه. هذا ينيج. اذا دجاجه عزيبه لا اكلها، اذا منيوشه ما اكلها. من ينيج؟ دجاجه. من ابو علي، ها؟ يقول له الدجاجه، يقول لي منين الدجاجة؟ ابالي علي انا. هو انت تجيج؟ لا يا اخوي، الدجاجة اذا مو عزيبه ما تتشاف. ادري انت ليش ما تجيب ربعك؟ ما نستفاد من عندك هاري. اي والله. ليش تطلب يعني فلوس؟ لو اقعد لي نهارين أنا جربت. يمك كلها تجي تسوي نفسها تاكل. هذا خبر بالبيت. من بيجي؟ خبر دمر من بيجي حاضر من بيجي. سوي درب للعالم. سوي درب مستريح. إيه يا الوقت. خلي ما يسوي لك امانة الله. لا يا عمي، انت ما بدي. ليش؟ خلانا حكينا جرق مارو. 16. الوقت قدام. روح منها روح. بلا ليش ما قديات؟ ما اقدر اكريم؟ مصطفى. ما اقدر اكريم؟ حياتي الف عافية. ما اقدر؟ لا لا، أنا مو الكرم. هذا عليش؟ خلي اسوي لك قطع كرم. لا يا عمي. انت عزيمتي لحظة تاكل خبز حار. تعال سوي له شيشة كباب يلا. لا. سوي شيش كباب. خلاص سوي شيش بطوله ضبط. سوي له اثنين مو لا. واحد. لا، شيش شيش، بس هاي انت ما بس الشيش اذا ما كملت حالك ها؟ ها؟ اذا ما كملت الشيش. ما لك شغله، لا يكمل يكمل. ها؟ ما تكمل. شو تقول يا الاخو؟ تكمله؟ يلا يلا كمل تمام يلا. انتم مجال يا ولد، انتم مجال. سلام سلام. هاي لو ظلمنا حاضر بيجي الزبائن والله راح اتك لو لا بيجي. تجيك زبان، عاد كلها فروخ، لا يجيك بيطل يعني ما طايره وراي بالسيارة. لا اعطيك نسبه، بس يجي تقعد يمي واعطيك يومية يعني بس. نسبه؟ انا ما اريد ما رايح. نسبه. نسبه، عبالي نسبه يعني. يدور مرة على قبره. منو دور مرة؟ يقول لي تريد نسبه، قلت له لا، نسبه يعني بالماء بالحصن. دجاجه عندك صفاء. بعد ما مسوي دجاج. بعد ما مستوي دجاج حبيبي. اضرب لك فره اخر وتعال. اخر نقطة. اضرب لك فره وتعال. جديدة، آخر. والله ما عندي هسه، تعبانة نفسيتي. لا. حيل، اي والله. وحده زينة، وحده حاضر، وحده زينة. تعرف انت الشغلة. لا لا، هاي نوبل لما سويت شو اسمه غير ادارية يقول هاي وحضاريه. خابرتك مدري شلون، هاي خابرتك شلون. لا لا، هاي رايح بسوريا وما مسوي. عندك جاي محمد جيب الجماعة. صار. تحضيراتي خابرتني. لا، لسوريا رحت؟ رحت لسوريا وراح اروح للاردن بالجديد على حساب المسؤولين، ولا انا فقر، بس على حساب المسؤولين. مسؤولين اياهم. مسؤولين. انا مسؤول، انت مسحول. المسؤولين اللي يلقفون بالنفط. والله ما وراهم على نتيجة. حسابي. انت ما طلعت ولا على دولة، ما رحت لسوريا؟ هذا راح، بلا راح لسوريا. ما له حسن يعني، وين ما تطب هناك على حسن. تسحل. تلقى لساني يجعل ليفه مال مواعين. وانا يا اخوي بالكيلو بترة وارقص ويا هالبنت الحلوة ويا البنات. ايه. واني اكمشها تاريتها طنطا، ابالي بنيه، والما عيرها طول هنا، شعري لهينه شعر بدل اول. هاي شنو هاي اللي تقول والله جاز. إيه، جيت يابا علمني على الشغله، قال ترى هذا اللي يرقص تشوف عباليه البنات ترى اكثرهم طنطات. قلت له يا عمي انا خاف اتورط بالطنطه وهي صبية. عيدها عيدها حاضر بشرفك. لا لا، هاي هاي الله يعيدها. عيدها عيدها طنطا. ها يا اخوي. ايه، اسمع اسمع. طبينا بالكيلو متر، اقول كيلو بتره. كيلو بترة، ايه. إيه، هالبنات يرقصن والشعر الى جوا كتاتيح كلها مرتفعة وهالبياض. بيض وسمر وتجي لك على هالكتكوت الحلوة واكمشها من ايدها هاي وايدها هاي واقوم ارقص وياها. صارت عندي حالة جنسية وتلامست وياها ومد لك ايدي غير تكمشها من كسها والعيرة إيها الطب داري مو بنية طنطب وانا هدة واطلع. قلت راح يوصل. يلا زكافي خليه يتقدم. عرضك عارض. روح حاضر اقعد هناك.